السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتحدث الآن من أحد حقول البرسيم، وهو من محاصيل العلف الخضراء الرئيسية في مصر. التاريخ 7 إبريل 2020. يا دي البطن الكام يا حاج؟ دي التالتة. دي البطن التالتة. يبقى أنت زرع متأخر بقى يا ريس. لا الرابعة يا رب، استغفر الله العظيم. ربنا يبارك. دي الرابعة. طيب بعد إذن حضرتك، يعني بالنسبة احنا دلوقتي يلاحظ إن في حمول أهو. طب الحمول ده أظن إن هو طبعا هو متطفل على البرسيم. نعم، خنقه يعني بيخنق البرسيم. نعم. طب هو سيادتك بيجي منين؟ من التجاوي الأرض، من تجاوي البرسيم بتاع منور. يعني انت الوقت ما تقطعه وكده برضه يبقى مع السنة الجاية، يعني بيبقى في الأرض يعني كتقاوي. أول بأول، لو بقى السنة الجاية وعليه خير هنهزه هز حيل. التقاوي نفسها، التجاوي نفسها يعني هي الحمول ما بيبقاش في الأرض. لا، من التجاوي، بيجي من التقاوي سنوية. تمام، اتفضل يا حاج. لكن هو بيدور البرسيم لانه متطفل عليه. انت بتقول بيخنقه، ما هي بعد اذنك لفه على النبات، بتلف على النبات. نعم. يعني هي بتاخد غذاء كله من البرسيم. طبعا. هو له رش بس احنا ما رشناهش. حد يرش البرسيم عشان يسمم الحيوان بتوعه؟ لا يا عم، انا يعني بعد اذنك انا بنصح ليه. هو مكلف ومش هيقضي عليه زي ما انت بتستخدم، انت حش وخلاص. نعم. انعم الله عليك يا حاج. يعني دي ان شاء الله البطن الرابعه. ايوه. وانت هتعمل زراعه السنه دي؟ لا مش زراعه بقى، مش منه الوحش دي. ايوه، عشان الحمول يعني. ندور على شويه حلوين. تبقى تشتري تقاوي جديد. طب ما تبقى تجيبها من وزاره الزراعه يا ريس. ان شاء الله. اللي انت بتقلعه ده ايه يا حاج؟ دي حجنه ولا ما بزعفش. يعني ده الحجنه. هات كده حضرتك. ده حشيش وحش. ما هو من الحشائش برضو. ويعني عمره طويل، يعني انت بتجيبه من جدره اهو. دي الحجنه. انت بتقطعها من جدرها بالضلع. نعم. انعم الله عليك. انا فلاح يعني، ما احبش العفشيه تقعد على بره. بالظبط. الانسان الفلاح زي ما انت بتحكي، الفلاح النظيف يحب ارضه نظيف. طبعا. يبقى دي حشيشه الحجنه. وبرضو رخمه ان ما تقاومتش حلو بتاذي الارض. ودي حجنه برضو يا حاجه. إذن المزارع يحرص على تنقية أي حشائش على جسر الأرض أو على حدود الأرض. سيادتك منين بقى؟ يبقى في حشائش لازم تيجي من جدرها. نعم. زي برضو الحلفة. الحجم. وفي. نعم. موزين. طب هو السماد ده او السباغ ده تبعك يا حاج؟ ايوه يا باشا. يعني انت حضرتك حريص ان انت بتجيب السماد او متبقيات الابقار والجاموس ان بيفيد الارض، لانه السماد عضوي.
بيتغذى منه الارض. بيتغذى منه الارض، والله احسن من السماد الكيماوي. بس الناس بقى اللي عارفها بعيد عنك العايق. نعم يا ريس. يقول لك ايه يا راجل انت بتسبخ لسه؟ مين ده؟ ده بيخلي الارض بعد اذنك الارض نفسها تبقى حنينه على الزرع. امال ايه؟ هي مشكله فعلا الحمول، مشكله يا حاج، ربنا يقويكم. نشكر حسن المتابعه، شكرا.